Make that beat fly. 27 hearts beat. الثالث دقيقة، بسم الله يا رب استرجلي وياخذ استرجلي. ان شاء الله اسويها. امك صديق انا بيطيح. اصبر بغير المكان. okay لا واضح اني. السلام عليكم، اليوم جبتكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم map، واليوم معي ريان. يا هلا ريان، يا هلا. هلا والله يا هلا. شوف اليوم جايب لك فلوس، يعني مو قام يترقص. ايه اليوم ما راح يكون 300 200. وش طلع فلوس يعني؟ ايه شوف الدراهم. لا ليش اعطيك وانت معك؟ معي قروش، هذا من عهد. اليوم راح نلعب على $100 اذا خلصت قبلي. okay راح نجم. هي عبارة ال map عن 10 راوندات، map fashion show. هذا الشيء اللي ما قلته، اللي يخلص اول كل round راح يحسب له نقطة. فانا اذا جبت 6 نقاط خلاص صرت فايز، فبيبقى 4 راوندات. يعني ريان مثلا بيجيب الاربع راوندات الباقية عاد بيعتبر انا الفايز، لكن اذا جاب ريان 6 له $100. okay طب اقول لك شيء، بجيب اكثر من 6. تحدى؟ انت من طيحتك اللي قبل شوي، انا غسل يدي واخر بس. اي بربي عيال. Welcome to the fashion show death run. There is two options on each level. You are the judge for each level. The skin that you like better is the side you will enter. يقول المكان او ال skin اللي يعجبك اكثر راح تروح معه. ريان يعني وش الافضل لك؟ fish stick، عرفت skin fish stick ولا raptor؟ Raptor. Fish stick السمك، السمكة هذيك العادية. ايه السمكة العادية صح. هذه مشكلة يا عيال، بنواجه مشاكل في لان ما نعرف اسماء سكنات، يعني نقول سمكة مدري ايش كذا بس. طيب تروح يمين ولا يسار؟ ها تبحث جوجل يعني. Fish stick انا بروح. Okay انا بروح raptor. بسم الله. اوه صح عليك. هو مو بصح عليك. Okay. لا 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 انا توني استوعب فكرة ال map. Okay راح ال round الاول خلاص. ليه؟ يمكن افوز عليك انا، يمكن تفوز علي انت. ما خلصت انت؟ لا باقي. مت والله والله طويل الباركور قطع شكله. انا نسيت ان الافخاخ ذي. ياه What كيف ذي؟ الله ال round ريان، اول round. ايش دعوه؟ ايش دعوه بوب طيحه. تكون عامل المشاهد مع السلامة. طيب راح هناك، راح هناك يا اخي. راح هناك، راح هناك. انا كنت باخذ ال fish stick. تعال تفرج عليها. طيب اصبر. يا ساتر شلون ذي؟ والله صعب يا عيال. بروح يسار بجرب. Okay لا تاخذ عزم. الله خيرا. 1-0 ريان. Okay طيب slushy soldier. Okay انا اشوف دائما رحت يسار المرة الاولى، بروح يمين هالمرة. انا ما ادري وش هذا بس بحاول اني احط لكم سكنات. يا ساتر وش ذا؟ Okay wow سويتها. لا في تكمله، حسبي الله ونعم الوكيل. والله توني بقول فاز ريان. قاعد اغلط نفس الغلط، قاعد اغلط نفس الغلط. تعال شوي بوم مبلع. يوه وش الفخر غير. ابلع ريان. فزت ابلع. يوه والله بغيت اموت من ذا الفخ. اللي في الجهة الثانية. اذا وصلت اخر شيء يكون في فخ في النص، انتبه ترى. يعني اول ما شوي طم الغبنه. خليك يمين، خليك يمين. ايوه هذا الفخ. حسبي الله. Okay وصلت هنا والله حرام. طيب لا Absolute Zero Linux ما ادري. اعرف الظاهر Zero، الظاهر النظام يمين يسار. ها شكلها كذا. اوه اوه يا ساتر. اوه شفت هذه ما يمدينا ننط فوقها ولا شيء، ما يعتبر round معليش يعني. شوف طيب كيف تحتها؟ تحت ها هذا تحت. هذه من يمين يسار، جرب يمين يسار. ها ما يمديك والله، ما يمديك تسوي شيء. لو نطيت هذه ما اقدر. Okay ما يعتبر round يا ريان معليش يعني. ثواني يمكن فيها، انا قاعد ارسبني قدام مشكلة، يمكن في زي اللي نطط تاخذها. ما في نطات، ما في نطات. تعال تعال منطقتي وبس. ايوه انقز بعدين انقز. والله انقزت، والله انقزت. طعم القاع. الله يا سلام. ترى ما يعتبر round. ها؟ يلا شوف انا بروح ال iconic لان عندي. Okay. Galaxy ما عندي بس يلا. بسم الله، وش ذا؟ اوه، look up. Hi هنري. طيب، انا وين اروح الحين؟ انا مدخلني عالم galaxy، تخيل. والله انا ما ادري فيه وش صح. باركور، ما ادري وش. ها، اوه، على اليمين بعد. okay، خلصت هذه. نارية ما بلمك شوي بس. والله انا بعد جايب ام العيد هنا. تكفى تكفى، يا ساتر. الله الله، اخيرا. انا لفيت في ال cam، لفيت كذا، رحت اخر ال cam من الحماس. يا ساتر، والله صعب، يا مو بصعب وصعب، لا يبغى له تفكير يعني. هي 4 انا عندي بعيدة ومرتفعة، يعني تكون سريع بس نازل تحت. اذا بعد طاب لازم شيء قاعد وسط. ارقص وانت تسولف. اذا نظامك. والله ناسف يعني. شوف شوف، تعال اللي عندي، واضح انك تبغى هذا صح؟ اي والله ابغاه. طيب ماني راح يسار قبل شوي، روح انت الحين. بسم الله. يلا. اوه، حاطيني في ملعب. Hi جاستن، find the button. What the heck. انا حاطيني في ملعب. اصلا قبل ما تدور، تعال بس شوف map ي، بشوف map ك. والله ليتني عشان نشوف مسوينا من قبل. ملعب رهيب. نشوف. والله أوف، رهيب. والله حق كئيب. وخر وخر، هات وش map ي، ذا؟ هات ملعبي، انقلع. هات map ي، هات ملعبي. طيب. Find the button. ها يلا اضغط. ايوه اضغطت. اضغط ولا سويتها. تدخل، تعال Let's عندي. go. اضغطته ووداني، خلاص ما اقدر. الحين احنا خلصنا المرحلة الخامسة. وقلنا الرابع ما ينحسب او الثالث ما والرابع ينحسب. ما انحسبت. اي الزبدة اتوقع انه 2-2. شلون افتح انا؟ إيه. اوه ما يمديك. لا لا لا، ضغط اكيد متاكد. ما تقدر yep yep. تضغط عليه W W W، مو W E E. انا قاعد احاول اضغط ما اقدر. اتحرك ضغط. يمين يسار لانه هو كان مخروش قبل شوي. ها ايوه okay. ايوه رقيت شفت؟ هذا على فوق. يقول frozen legend pack ولا lava legend pack؟ ها. اوه صدق لافا ولا ولا واحد legend؟ منهم شريته، ولا واحد. بس انا بروح انا ولا frozen. واحد. Okay انا بروح أنا يسار. رحت يمين يسار. اروح اللافا. اوه اعطاني frozen. انا ايش اعطاك؟ انا اعطاني parkour lava. انا ثلج برت، ما له دخل صح؟ بسم الله. Okay. جنبي انت، اسمعك. No، رحت للشيء الغلط. استعجال شين، الاستعجال شين. الحين بسم الله بسم الله ان شاء الله ما بسم الله يفوز. بسم الله بسم الله. يا لا، رب لا، يا لا. رحمن يا كريم. الله ياخذ بيس، الله ياخذ بليز. هاي شلون هذه؟ خاف اني اصقع الحين. Okay القم. حسبنا الله ونعم الوكيل. القم. الباركور عندي والله سهل الحمد لله يعني. كله سهل، بس انا قبل شوي استعجلت. كم الحين؟ 3-2؟ 4-3؟ ها؟ لا، 3-2. يا اخي خربت علي، الله ياخذ بليز. وش يعني بتكلم خرب عليك. طيب إيه. الحين إنه في ال round السابع، 6 راوندات، احذف منها واحد يبقى 5، 3-2. يلا. طيب انتو اوه، رحت يمين. انا بروح مع بنت الطيارة. يمكن والله ما ادري. Renegade Raid، Renegade Raider. Raid، اي اذكر كلمة raider بس اللي قبلها ما ادري. Recon Expert، جوال البيضاء. يلا يلا. بسم الله. لا، وش ذا؟ What؟ وش؟ Wow. حلو. Okay. حلو حلو على طول محيفرة. انا حاطين لي دقيقة، هذا 1 block jump. والله let's go، let's go، سويتها. لا تكفى. والله سويتها. 3-3. القم. 4-3. ليه؟ ما ادري. كذا انا الحين أبغى بدخل على أعرف. المرحلة الثامنة، معناتها 7، شد أعطيك، منها. أعطيك. ايه القم. والله قهر. اصبر الحين اخش. ها؟ اوه damn، وش ذي؟ وين اروح؟ اوه على الباب. الله، انا ليش متحمس اني بخل ها؟ يا اصلا عادي. عليك. يقول Sky Stalker ولا Cloud Breaker؟ انا بروح مع Sky ولا اصبر، وين رحت انا قبل شوي؟ يمين. انا Okay. انت رحت يمين انا يسار. يلا Okay، بسم بسم الله الله. الرحمن الرحيم. ها؟ اوه هلا والله launch pad. Okay. اهلا بالعيد. اي هذه تعرف حركتها؟ شوف لا تنقز، لاحظني اني اروح له وانقز على طول، شفت؟ ايوه. حلو. بس كذا؟ سجل. أمزح. نقطتي، ايه نقطتي. سجل لك صراحة. سبحان الله. اوه. جاك. والله شطفت الفخ، ساتر. كم الحين؟ 4-3؟ هذا 9. اي 8، 4-3. ريان عرق ما بقايا. ريفن ولا هولو هيد؟ هولو هيد ما ادري وش ذا. يلا. ولا بسم الله. بسم الله، وش ذا؟ راح، وين اروح؟ وين نروح انا؟ ايه، ال map مليان clouds، ما قاعد اشوف شيء. cloud او رجع. طيب، اروح هنا اول، بعدين هناك. ساتر، هذه هناك، هذا شلون؟ ها؟ وش اللي glitch اللي صار؟ علقت علقت وانا ما وصلت لها. طيب، اللي بعدها يا اخي. بعيدة. مرة. انا مرة مرة بعيد، قبل شوي حاولت ما قدرت. الله ياخذ ابليس. وصلت. What؟ يا ساتر. وصلت. يا رب. وصلت ولا الثانية وصلت؟ الله. لا. القم. لا لا لا. القم. 4-4 الحين، صح؟ 4-4. فاصلة. هل هل طب قل لي انه في كذا يا سلوم. وش طيب. اقول لك؟ وش اقول لك؟ قل لي. انا ما ترى توقعت في انك one تطيح، block انا ما بس. طحت، انا ما طحت، انا مثبت هنا. ايش ترى امي انا؟ طب قل لي. طب علمني. Okay، انت تجلدني، واضحة. واضح هنا. يلا يلا. بسم الله، خرب. بسم الله. اوه. يا ساتر. يا الله، الاولى مو قادر اسويها. إيه. والله one block jump قبل كانت نفس لعبتي. الطيحه. One block jump قبل كانت لعبتي، الحين صاير اجيب في ام العيد. ايام السباقات، ها؟ ايه. والله دفني ذا البزر. الكم. لا تكفى. القم. شباب، رابط الدعم المادي تحت. بالله يا عيال ساعدوه، انا عارف طفر. ترى منزل لكم vlog سفره يا شباب. واضح ان التجميع كله راح يا عيال. شباب، $100 شباب. آه. يوه، اخيرا يا رجل، GG. صار ريان فاز، بس سنة عشان اخلصها، سنة لدرجة اني جيت من حقته. بس هذا كان مقطع اليوم، ان شاء الله المقطع يعجبكم. لا تنسون زر like، وقناة ريان في ال description، كود ما في ال description. ايش تبي؟ وش هذا، رقصة فوز يعني؟ اقول دقيقة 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 دقيقة، وين راحت؟ لا تفشلني تكفى، لا تفشلني. وين راحت؟ وين راحت؟ قهر. اصلا عادي. بس هذا كان مقطع اليوم، ان شاء الله المقطع عجبكم. لا تنسون زر ال like، كود ال shop لا تنسونه VSL. اشوفكم على خير، سلام.